كالسخانة لداخل. سخانة سخانة. Ah ouais. علاش واش بيك تاني؟ هو complément يا اخي. باش ما يعرفونيش. نديروا بالحبس دابا نلعبوا هذه ولا. Oui mon petit, on les aura quand même. Les pieds dans la merde. Putain de château. Interdit, interdit. Interdiction formelle. وقتاش يروح البرازيل محمد؟ انا mois de décembre. اه Je pense mois de décembre. Mois de décembre. هما دايرين عليهم وكان طباش يا بن عمي. تاع خوه فري راه في الجزيرة، راه غير les plateaux. هم يروحوا واخدين يروحوا واحد 12 بالون. انا مصطفى عجبني كي بدا يهضر بالعربية، ي inventer لك واحد des mots ما existi وش كاع في ال dictionnaire. سمعت محمد؟ اه. بدا يجبد لك واحد الكلمات بالعربية ما existi وش، والله ما existi وش. لا ركع بال dictionnaire. والله ما existi وش، والله غير راك ت inventer. ايوا كيما انت تكتب بالعربية بتاع الزنقة. الكيرة الكيرة برك. واش بالقرة هذه؟ واش من كيرة هذه والسيف ولا هاي العربية اللي فلكتوها كاع. انت منهم اللي فلكتها. اليوم ما تفراش. اليوم. اليوم ما تفراش. شفت هذاك ال titre اليوم ما تفراش. العربية هذه. الكيرة ولا اسمها هذيك تاع الكوزينة، الكوزينة كيف تاع الكوزينة؟ كيف تاع الكوزينة؟ تاع الكوزينة كنا نخلعوا بها. اللي واحد les titres يا رب. Normal هكا باش يلحقوا facilement للشعب. Voilà. عندهم plus d'impact خير. مصطفى تانا راه يلحق ال message للشعب. انتوما الشعب راكم مصطفى راه يلحق ال message مليح حتى للشعب.